قبل ما احكي لك الحكايه او اخش لك في القصه بتاعت النهارده، عايز اسالك سؤال كده. احنا في العموم ممكن يكون حصل للبعض منا مواقف كتير مرعبه مع العالم الاخر، صح ولا لا؟ تقصد ايه؟ اقصد يعني العفاريت والحاجات اللي ما بنحبش نجيب سيرتها خالص. باختصار ده كان السؤال الاول. ولو انت يا ريت حصل لك اي حاجه او اي موقف حسيت ان انت شفت فيه حاجه غريبه، اكيد لازم تكتبه في الكومنتات، لان هنعمل حلقه مخصصه عن الحاجات اللي بتحصل للمتابعين. السؤال الثاني بقى، هل انت فعلا بتؤمن بوجود الحاجات دي؟ بتؤمن بتاثيرها؟ وبتؤمن فعلا بالحاجات اللي ممكن تحصل بسببهم؟ وهل انت من الناس اللي مقتنعه بكل ده؟ قبل ما اقول اي حاجه، القصه دي لشخص مشهور وانت بنفسك اللي هتعرفه في الاخر، وهقول لك هو مين. الحاجه اللي جايه بقى ده طلب مش سؤال. انا طالب منك دلوقتي تقعد في مكان هادي، ويا ريت تحط السماعات وتستمتع بالقصه. الشخص اللي معانا النهارده واللي بيحكي القصه بتاعته بيقول ان هو طول عمره ما كانش بيؤمن بالحاجات ولا كان عمره يصدق فيها، ومهما تحكي له ومهما تعمل وتودي وتجيب هو مش هيصدق. ولكن مع بدايه قصتنا الشخص ده بيكون عنده بروفا لروايه معينه، والبروفا دي كانت في اسكندريه. طبعا كلنا عارفين يعني ايه اسكندريه والقصص. اصلا انا كشخص من اسكندريه سمعت حواديت كتيره جدا من ناس كتير، في منها اللي الناس بتاكده فعلا وفي منها اللي انا خاف احكيه اصلا. المهم الشخص ده كان بيعمل بروفات كتير جدا، وكان محتاج يقعد شهر على الاقل في اسكندريه، وكان محتاج شقه مفروشه. نزل دور كتير لغايه ما لقى شقه في رشدي، وطبعا اللي معروف عن رشدي كتير جدا وبلاوي. المهم راح في عماره هناك ولقى الشقه مناسبه جدا جدا ليه. بس هو للاسف برغم انه ما بيؤمنش باي حاجه من الحاجات اللي ذكرتها لكم، الا انه اول ما دخل الشقه حس بحاجه غريبه، احساس مش مريح تماما، وهو اللي قال كده بنفسه. الفكره بقى ان هو بعد ما دخل الشقه لقى انها مناسبه جدا، عدد الاوض كويس والمساحه بتاعتها نوعا ما كويسه والفرش فيها مش بطال، فقال ان هو كده هتريحه، وهو شهر هيقضيه بالطول بالعرض وهيسافر تاني. اليوم الاول والتاني والتالت عدوا عادي جدا، ولكن في نهايه الاسبوع الاول تعال اقول لك بقى حصل ايه في نهايه الاسبوع. يوم الخميس بالتحديد كان راجع من بروفا الساعه تقريبا 3:30 الفجر، وهو راجع من البروفا دي يا باشا كان سامع صوت قبل ما يخش في العماره عالي جدا، صوت خبط وصوت مزامير واغاني كتير جدا، الظاهر يعني ان في فرح. المهم هو استغرب برضه ان الفرح الساعه 3 بالليل ولسه ما خلصش، وقال كلها ساعه ساعتين والفرح هيخلص وينام عشان يشوف شغل الصبح. بالفعل طلع الشقه وفتح بالمفاتيح بتاعته ودخل الشقه واستريح فيها، وهو بياكل خلص اكل وخلص كل حاجه، لسه برضه الفرح شغال والصوت عالي جدا جدا انت ما تتخيلوش. فقال لا ما بدهاش بقى، انا لازم اطلع اشوف الناس دي حوارها ايه، وبالمره يطفي الفضول اللي عنده. بالفعل فتح الباب وبدا يطلع على السلم الدور اللي فوقيه، وطلع فوق خبط على الباب كذا خبطه من صوت الهيصه. طبعا استنى شويه وبعد كده في راجل فتح. تعال اقول لك مواصفات الراجل ده مواصفاته لابس بلوفر تقيل جدا، مع ان هو كان بيتكلم ان هما كانوا في شهر 10، يعني الحر كان لسه موجود وفي ناس بتروح البحر اصلا. كان لابس بلوفر تقيل جدا، بالاضافه ان هو كان لابس نظاره، شكله كده يعني مش في فرح اصلا ولا حتى عايش مع الجو اللي احنا فيه ده. المهم الفنان بتاعنا الجميل خبط عليه والراجل طلع له قال له ايوه عايز ايه حضرتك؟ قال له انا الفنان كذا كذا، وهو طبعا كان في البدايات ساعتها فما كانش حد عارف. قال له اهلا وسهلا نؤمر. قام ساعتها قال له لا بس انا كنت حابب ان انا ابارك والف الف مبروك وربنا يتمم على خير وهكذا. هو في الاول كان مفكر ان ده عيد ميلاد، بس نوع الاغاني اللي كان شغال كان بيدي ايحاء ان ده كده فرح، ده زفاف. ومن الاخر كده هو شاف الراجل ده وما ارتاحلوش تماما، وكان متوتر جدا وهو بيتكلم معاه. بعد ما اتكلم مع الراجل، لكن كان الفنان بتاعنا ملاحظ حاجه غريبه قوي، ان الراجل ده كان موارب الباب جدا جدا، ما كانش مدي مساحه اصلا لان اي حد يبص. حتى هو كان مستغرب جدا الموضوع، وكان بيحاول حتى ان هو يبص عشان يفهم ايه اللي بيحصل جوه. هي كده شقه صغيره هيحصل فيها ايه يعني جوه. المهم ان هو ما شافش اي حاجه، والراجل حتى ما رضاش يقول له اتفضل اقعد، يجيب له حتى مشروب يرحب بيه. هو قفل الباب والفنان نزل. عايز اقول لك يا صاحبي ان الفرح ده فضل مستمر لغايه الساعه 6:30 7 الا ربع، ما كانش عارف ينام تماما، وقال خلاص بكره نبقى نشوف الموضوع ده. نام وصحي ونزل تقريبا على بعد الظهر. بس الغريب هنا ان مفيش اي معالم للفرح. هو نزل الصبح حسش باي حاجه، حس ان هو امبارح ما كانش امبارح. هو ما شافش اي حاجه، يعني ما شافش حتى مشاريب واقعه، بهدله شويه في العماره ولا اي حاجه من دي. راح شغله عادي جدا جدا وكمل اليوم، وعدى كذا يوم عن الموضوع ده، والراجل طبعا نسي ومفيش اي حاجه اصلا تلفت الانتباه. هو فعلا كان التصرف غريب شويه من الراجل اللي هو جاره يعني، بس عادي يعني عداها وقال مش مشكله. المهم جه الخميس اللي بعده.
كان راجع من البروفه برضه على الساعه 2:30 3 قرب الفجر، وهو داخل عماره في صوت برضه دوشه عالي جدا وصوت زفاف. هو استغرب ايه ده، هو كل خميس على كده؟ فعايز اقول لك بقى اللي حصل بعدها، ان هو دخل البيت بتاعه، فتح الشقه، غير هدومه وطلع للراجل تاني. هو قال لازم يفهم من الراجل ايه اللي بيحصل ده. هو فعلا صار فضوله بطريقه ما تتخيلهاش. الفكره ان هو قبل ما يطلع حتى كان بيبص على الشبابيك والبلكونه، مفيش اي مصدر للزفاف، هو في صوت فقط. المهم هو ما اطمنش وحب يطلع يطمن، او باختصار يعني فضوله كده كان لازم يخليه يطلع يشوف في ايه. هو فعلا طلع خبط على الراجل اكتر من خبطه. الراجل فتح، ايه في ايه؟ قال له بس لا انا طالع ابارك وكده، فكره بس ان انا جاي من الشغل تعبان فكنت محتاج اريح حضرتك مش عارف ايه. قال له ايه ما نفرحش يعني؟ قال له هو يعني ما تاخذنيش حضرتك، يعني هو فرحين باسبوعين ورا بعض يعني. قال له ايه يعني ما نفرحش؟ هو طبعا ما عرفش يقول له ايه. قال له لا طبعا الف مبروك. قام الراجل قال له طب يا سيدي عايز حاجه تاني؟ قال له لا متشكر جدا، وقفل الباب. استغرب جدا من رد فعله. هو مستغرب جدا اصلا من تصرفات الراجل في العموم، لبسه وشكله ونضارته والجو ده. قال خلاص ونزل نام ومشى يومه عادي. يوم في التاني في التالت في الرابع في الاسبوع اللي بعده، وبرضه كان راجع من بروفه ولقى نفس الفرح. قال لا ما بدهاش بقى، ولا غير هدومه ولا عمل اي حاجه، خد نفسه وطلع على الراجل على طول ورزع على الباب. الراجل فتح بيزعق بكميه زعيق هو ما كانش يتخيل، متعصب جدا. ويعني هو اكيد من حقه، بس برضه مش من حقك انك تعمل فرح كل اسبوع. هو راح يا معلم خبط على الراجل، والراجل فتح له وزعق معاه. قال له حضرتك يعني انا مش عارف اركز وعندي شغل وبسهر ومحتاج انام ومش عارف حضرتك انت كل اسبوع على ده. هو مستغرب جدا. قال له وانت مال اهلك؟ رد طبعا صدم. قال له حضرتك انا اكيد هتصرف مع صاحب العماره ومش هسكت. قال له اعمل اللي تعمله. نزل متعصب جدا وقال لا انا اكيد لازم اشوف لي صرف. المهم راح فعلا البيت ونام وخلص كل حاجه وصحي تاني يوم الصبح. وهو نازل عدى على البواب، كلم البواب قال له هو انت بتختفي فين يوم الخميس؟ انا ليه ما بشوفكش يوم الخميس؟ وبعدين الراجل اللي فوق ده كل يوم خميس يعمل دوشه وانا ما بعرفش انام ولا بعرف اركز. قال له انهي راجل؟ قال له الراجل جاري ده يا عم، خنقني ومش عارف ابات في الشقه بسببه. قال له يا باشا يعني ما كلها اسبوع وهتمشي، وهو الراجل ضايقك يعني في حاجه؟ قال له لا الراجل ما عملش حاجه، بس انا مش عارف اركز منه، وفعلا دي حاجه انا مش قادر استحملها. قال له معلش يا باشا بس ده هو كلها اسبوع وانت هتمشي، ويعني انت مش هنشوفك تاني وعديها ومش هيحصل حاجه وهكذا. والراجل كان متوتر جدا اللي هو البواب. وهو نازل برضه قابل صاحب الشقه. صاحب الشقه كان طالع يطمن على الشقه ويطمن على الحاجه اللي فيها. طبعا قال له انت طالع ليه؟ قال له طالع اطمن على الشقه، انا متعود كده اطمن على الشقه بتاعتي لما اجرها، هي كانت شقه مفروش. استغرب جدا وقال له خلاص ماشي. والموضوع جاب بعضه وحب ان هو يساله برضه على الجار اللي فوق. قال له حضرتك انا الجار اللي فوق ما بعرفش انام منه، صوت الدوشه وصوت الحاجات العالي دي انا ما بعرفش انام منها. هو طبعا كان مفكر ان الدوشه والحاجات دي كيف او مزاج عند الراجل ده، اكيد مش معقول ده فرح. لكن صاحب الشقه فاجئه وقال له حضرتك بتتكلم عن ايه؟ مفيش اصلا حد ساكن في العماره غيرك، هو صعق، هو في صعقه نزلت عليه حاليا. انت بتقول ايه؟ انا يعني ايه مفيش حد ساكن؟ قال له حصل لك ايه يا استاذ بالظبط؟ قال له بيحصل دوشه يعني. قال له بص خلاص سيبك من الموضوع ده، سيبك من الموضوع. قال له سيبني ايه، انا لازم افهم منك كل حاجه. وراح للبواب وواجهه بالكلام اللي البواب قاله له. قال له مش انت قلت لي ان الراجل فوق وبيضايقك ومش عارف ايه؟ منين بيضايقني ومنين هو مفيش حد اصلا؟ البواب فضل يبص لصاحب الشقه وهكذا، وبداوا يتبادلوا النظرات. طبعا هو مش فاهم اي حاجه. قال له انا مش همشي لما تفهمني. قال له بص حضرتك صاحب الشقه. قال له بص حضرتك الحاجات دي كلها اوهام، وكل الناس اللي بتسكن بتقول كده، والشقه بتاعتي وانا ساكن فيها على طول وما بيحصلش فيها اي حاجه. قال له انت بتقول ايه وازاي ده؟ واكيد لا مش حقيقي ومش عارف ايه. والفكره ان هو مش مصدق لان هو شاف ده بعينه. ممكن يقول ده وهم بس هو شافه في عينه. هو قال لا هو انا لازم اطلع فوق. خد البواب لم الشنطه بتاعته وراح على البروفه بتاعته. لم اصحابه اللي في المسرح وهكذا وقعدوا مع بعض في الشارع اللي فيه العماره، قعدوا يدردشوا. واصحابه دول كانوا من اسكندريه. هو قعد يرميهم في الكلام ويقول لهم الشقه دي بيتقال عليها مش عارف ايه، الشقه دي بيتقال عليها مش عارف ايه وهكذا. من الاخر كده عايز يعرف هم يعرفوا حاجه عنها ولا لا. واحد من صحابه قال له يا عم الشقه دي معروفه هنا. قال له مالها؟ قال له كان فيها يجي من 15 سنه كده فرح، والفرح ده ولع بالناس اللي فيه صعقه انت ما تتصورهاش. من ساعتها هو قرر ان الحاجات دي فعلا حقيقي، بالرغم ان هو حس برضه انه ممكن يكون بيتهيأ له، بس لا الحاجه كلها قدام عينه. والدليل صاحبه اللي بيقول له الفرح ولع من 15 سنه باصحابه. طب ولع ازاي؟ والراجل ده انا شفته ازاي؟ وايه اللي حصل؟ طب هو ليه طلع لي؟ محدش يعرف. اللي نعرفه دلوقتي ان ممكن فعلا الحاجات دي تكون حقيقي، والحاجات دي ممكن فعلا تحصل لاي حد مننا. بس هل بقى حصل لك اي حاجه من الحاجات دي؟ ولو انت بقى عايز تعرف الفنان او المشهور اللي حصل له الموضوع ده، انا حاطط لك 3 فنانين دلوقتي، وانت توقع هو مين في الكومنتات، وصاحب التوقع الصح هيظهر معايا في الفيديو اللي جاي. ويا ريت لو انت حصل لك اي حاجه غريبه او مختلفه من الحاجات دي تشاركني بيها وتبعت لي مسج بكده، وانا اوعدك في الحلقه اللي هعملها للمتابعين القصه بتاعتك هتظهر. ويا ريت تصلي على النبي في النهايه.